السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا مصيبة. ما تنحكي والله ما تنحكي، الحمد لله والشكر. يعني بس اللي وقفوا ويانا واكيد احنا اللي مرينا بيها بس نعرف. باقة القنوات ساومنا بالبداية على مليونين وجيبها ومنا وحطها يا معود احنا بالقوة. بالقوة. شهر كامل. المهم حليناها مبلغ يعني بسيط، يعني مو بسيط بس بسيط يعني. يا بسيط. المهم ما نريد نقول يعني المبلغ، ورحمة الله والدين رجع لنا اياها. الولد ما اريد اذكر من اي محافظة. واشكر كل من يعني وقف وقفة حلوة ويانا، اللي هي شركة وطن، احمد رحيم، عبد الله، ايمن اخوي، ورحيم، كريم، ابو علي. طبعا ذولا وقفتهم خاصة، الله شاهد يعني. اي والله. على راسي والله العظيم، على راسي، وما انسى وقفتهم ان شاء الله. هواي هواي يعني. كلها وقفتنا. يعني وقفوا، يعني الصراحة وقفه مشرفة، يعني الحمد لله والشكر. الحمد لله. اذا تريد تشوف صديقك اي وقت بالوقفات، بالوقفات هاي وحده، يعني حتى تعرفون بانه احنا ايش قد عانينا. وترى سبب انقطاعنا يعني احنا والله مستمرين، الله شاهد مستمرين. بس انباقت. انباقت الحمد لله والشكر، هسه رجعت الله راجع لكم. والشيء اللي ما كملت يعني فرحتنا به بانه هو اجى. اي والله. بوقت البوقه. جيبه. درع. درع اليوتيوب. طبعا 250 احنا اي مو شو اسمه الشحنة تاخرت. اي الشحنة تاخرت. الشحنة. واحنا طبعا ما فتحناها ابد. حلفنا ما نفتحها الا قدامكم. الا قدامكم، تدري هذا مالتكم. اي ما فتحناها ابد. درع من الثلج. وتقول لهم فتحناه. خوش؟ لا. قبل احنا نفتحه هناك ونقول اول مرة فتحناه. واو. افتح حبيبي افتح. افتح. اكيد بفضلكم. ما فاتحين. ابد. لا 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 وقف. ارفع. ايه مقلوبة. هاي احلى شيء. لا لا لا. هذا البيتزا صار مقلوبة والله العظيم، مو درع. هاي الاسفنجه. هاي شو اسمه؟ هاي شو اسمه؟ شكر. شكر. There's an You have in this Justin Bieber sample section. ما نفسها. Yes. المهم يعني شاكرين وهاي مبذولكم. هذا الدرع يعني اكيد بفضلكم، الله شاهد بفضلكم. والله راح اقرب عليكم اكثر. هذا بفضل كل واحد داس اشتراك. دوس اشتراك. يلا سووا هيك. والله طبعا الله شاهد لو ما انتو يعني ما اعتقد يوصل هالقد. يوصل 4 مليون مشترك. ما اعتقد والله العظيم. يعني فرحه كلش كبيرة لما نوصل لنا، صح يعني جازات تعبنا. بس اكيد هذا الكم. والله. وانا انا انا اريد الاكبر. مال مليون. والله تسووها. والله تجيبوا لنا اياها. تسووها. واللايكات على يعني اللايكات ما شاء الله. اي فد معلومة ترى اللايكات لا بها لا مضرة ولا نفع، بس تحفيز يعني معنوي. تحفيزي. الله شاهد والله العظيم. لو طبعا حاكيكم يعني قلنا لكم اسوق القناة او شيء كان يعني ما قصرتوا يعني نعرفكم انتم، بس ما حبينا نضوجكم او شيء، عفناها على الله واكيد مال حلال ما يضيع. كافي يعني. بنهاية هذا المقطع باكر مقطع جديد اوعدكم ان شاء الله اقل من 24 ساعة ينزل مقطع. الله. وشو نسوي هسه؟ نختم بهذا بالعكس.